أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن حادثة قطار زانيتي، واللي تعتبر من أغرب أحداث وقصص اختفاء الناس المفاجئ في التاريخ، لأنها حصلت الحادثة دي في إيطاليا وأثارت حواليها كتير من الجدل، وده طبعا نتيجة عدم معرفة مصير القطار والركاب لغاية النهاردة. تخيل إنك تبقى مسافر على متن قطر وإنت عارف إن هو عبارة عن آلة من الزمن مش هترجع بيها تاني. طبعا لو فكر الركاب اللي ركبوا القطر واللي عددهم حوالي 106 كانوا فكروا 1000 مرة قبل ما يركبوا القطر ده. حادثة قطار زانيتي من أغرب حوادث الاختفاء، واللي مفيش أي حد يعرف إيه اللي حصل للقطر ده. إيه هو السر ورا حادثة قطار زانيتي؟ وإزاي اختفى القطار الشبح ده في النفق بدون أي رجعة؟ وهل سافر فعلا ركاب القطر ده عبر الزمن؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة. في 14 يوليو عام 1911 عرضت شركة زانيتي الإيطالية للسكك الحديدية على 104 راكب من المسافرين الإيطاليين رحلة تجريبية مجانية في القطار الجديد ده. طبعا استمتع الركاب بالرحلة بتاعتهم واستمتعوا بالمناظر اللي كانت موجودة على طول الطريق، والناس بدأت تتعرف على بعضها جوه القطر، والموضوع كان حلو على الآخر. كان من ضمن الأماكن اللي هيعدي عليها القطر ده هو نفق جديد جوه جبل، وكان من أحد أطول الأنفاق اللي تم بنائها في الوقت ده. وهنا بدأ اللغز بتاع الرحلة لما دخل القطر كيلومتر واحد بس لجبل لومباردي، وما طلعش منه خالص بعد دخوله النفق. ببساطة كده القطر اختفى. طبعا بعد الحادثة دي عمال السكة الحديد بدأوا بالبحث، وكمان الشرطة بدأوا يحققوا ويفتشوا في كل شبر في المنطقة، وما لقيوش أي أثر للقطر. كان النفق نفسه مجرد مجرى طويل، ما كانش فيه أي مخرج تاني للنفق ده غير ناحية واحدة بس. ما لقيوش أي أثر للقطر ولا أي علامة بتدل إن في حادثة حصلت أو حتى القطر اتحطم فيها. وبالرغم من كده تم العثور على 2 من الركاب نطوا من القطر قبل اختفائه بحاجة قليلة في النفق، وبعد وصولهم اتمكنوا ان هما يحكوا قصة رحلتهم الغريبة علشان تبدأ لغز حادثة قطار زانيتي في جذب الأنظار. لما القطار اقترب من النفق خرج دخان اسود من العدم، وكمان كان فيه ضباب أبيض كثيف. لما القطار أبطأ عند اقترابه من المدخل بدأ الضباب ده بيغطي القطار. أصيب وقتها الركاب بالذعر ووقعوا على الأرض قبل ما يفكر طبعا القطر إنه يوصل للمسار بتاعه. أحد الناجين قال لصحيفة إيطالية عن الحادث، قال إنه سمع صوت طنين غير واضح ورا الدخان الأسود، وإنه كان بإمكانه رؤية ضباب أبيض كان داخل جوه النفق وغطى القطر كله. القطار فضل يتحرك ببطء، علشان كده قرر إن هو ينط من القطر، وهو بينط لقى واحد تاني بينط معاه في نفس الوقت. الاتنين اتخبطوا جامد في الأرض، ودي آخر حاجة هما كانوا فاكرينها. طبعا انتشر الخبر حوالين قصة النفق، واعتقد المسؤولين إن من الأفضل إن هما يغلقوه. بس بعد فترة تم قصف النفق ده خلال الحرب العالمية الثانية، وده أدى لإغلاقه للأبد. طبعا مفيش أي حد لها أي تفسير منطقي للاختفاء الغريب ده، بس في آلاف الناس اللي شهدوا إن القطر ده غادر المحطة من روما ودخل النفق، لكن ما طلعش تاني خالص من النفق. في سجلات العصور الوسطى دي مش المرة الأولى اللي سمع فيها عن القطار الغامض ده. في سجل للرهبان في القرون الوسطى في مدينة اللي شاهدوا القطار اللي ب3 عربات، وعلى متنه كان فيه أشخاص، وكان كل اللي راكبين عليه لابسين ملابس سودة تماما. ممكن نقول إن الرهبان بتاعت العصور الوسطى دي اخترعوا القصة، لكن في التقارير اللي تم حفظها في سجلات كاستا سولا اللي احتفظت بيها عائلة، والغريبة إن أحد الناجين من القطر ده كان من نفس العائلة دي. في سجلات القرن ال19 كان في تقرير بيفيد بأن ركاب القطار بتاع زانيتي اتشافوا في دولة المكسيك.
الطبيب النفسي في مستشفى محلي ساب ملاحظات بتقول إن مجموعة من 104 من الإيطاليين تم استقبالهم جميعا وهم في حالة من الهستيريا، وكانوا كلهم بيلبسوا ملابس غريبة من مكان مختلف، وقالوا إن هما كانوا بيسافروا من روما في قطار زانيتي، وكان مع واحد من الركاب علبة سجاير بتحمل تاريخ مستقبلي عام 1907، وبيقول إن هي لسه محفوظة في متحف مكسيكي. الطبيب النفسي ده قال إن هي كانت حالة جنون هائلة، لكنه ما قدمش أي تفسير منطقي. كمان مفيش أي سجل للمرضى بعد الحادثة دي. وبعد سنين طويلة تم مشاهدة القطار الإيطالي مرة تانية في أوروبا في 29 أكتوبر عام 1955، لما ظهر القطار القديم ده اللي هو مكون من 3 عربات في أوكرانيا. شافوا رجل هناك وقال إنه كان في الخدمة في الليلة دي، وفجأة شاف قطار ما كانش في الموعد المحدد، وكان القطار متجه بدون أي مسارات لجبل جاسفورت. اعتقد إن هو كان سراب أو تخيلات بسبب الإجهاد اللي هو كان فيه، ولما فرك عينيه لقى إن الستاير بتاعة القطر مقفولة، وإن الأبواب كلها مفتوحة، وكابينة السواق كانت فارغة. وقال إن ما شافش أي قطر بالشكل ده قبل كده. الوصف اللي قدمه الراجل ده كان بيتطابق مع قطر زانيتي نفسه، وطبعا من المستحيل إن راجل في مدينة نائية في الاتحاد السوفيتي على علم بأي حاجة عن قطار إيطالي مفقود في بداية القرن العشرين. نيجي بقى للتفسير العلمي ونظرية النسبية، واللي أكيد هتبقى مجنونة جدا، لكن في تفسير علمي لمغامرات قطار الأشباح. إن في البعض بيعتقد إن جميع خطوط السكك الحديدية في العالم بتشكل نوع من الشبكات المتصلة اللي ليها مجال مغناطيسي خاص بيها. القطارات دي بتعمل كموصلات كهربائية بين المجال المغناطيسي الطبيعي للأرض والمجال الاصطناعي، والصراع ما بين القوتين دول بيخلق شكوك في الوقت المناسب، وثقوب ملهاش أي نهاية. التفسير ده بيعتمد على نظرية النسبية لأينشتاين وتعريف ميسكوفسكي للمسافة. الكسور دي بتسمى بالثقوب المزمنة. بيعتقد البعض ان كسر القشرة اللي ظهر في جبل لومباردي خلى فيه حالة شاذة مؤقتة عند مدخل النفق، وبقى القطار هو الرابط الضروري للحفر عبر الزمن والمكان، وسقط من متجه الزمان حيث تنقل إلى أوقات وأزمنة تانية. طبعا ما قدرش أي حد يحل لغز الاختفاء أو يعرف حتى إيه اللي حصل في اليوم ده لغاية النهاردة. ولو دورت في سجلات شركة زانيتي للسكك الحديدية مش هتلاقي غير روابط مختلفة من الأسطورة دي. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. أتمنى إن هو يكون عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا لايك، وشكرا لكم لمتابعتكم جدا جدا. مع السلامة.